التستوستيرون هو أهم الهرمونات الجنسية الذكرية، ويقال أنه الرجال اللي بيأثر فيهم هذا الهرمون بشكل كبير بيتميزوا بالأنانية والاستعداد للمخاطرة. بهاي الحلقة بدنا نعرف إذا عن جد التستوستيرون سيء مثل ما بيحكوا عنه أو لا. مرحبا فيكم بقناتكم دكتور مان. الهرمونات المسؤولة عن ظهور الصفات الذكرية بالجسم هي الأندروجينات، ومن أهمها التستوستيرون، واللي هو مسؤول عن ظهور عدد من الصفات الجسدية الذكرية، ومنها شكل شعر الرأس وتوزع الشعر بالجسم، وبيحدد طبيعة نمو اللحية والشخصية العامة للرجل. معظم التستوستيرون بالجسم بيتم إنتاجه بالخصيتين، ومصدره خلايا اسمها خلايا لايدغ موجودة بالخصية عند الذكور. أما عند النساء فالمبايض هي مسؤولة عن إنتاج الكمية الأكبر من التستوستيرون بالجسم. بترتفع عادة مستويات التستوستيرون بشكل كبير عند البلوغ وبتضل مرتفعة بعدها، بس في ارتفاع مؤقت للتستوستيرون اكتشفناه بيصير بعد الولادة مباشرة، وهذا الارتفاع بيلعب دور مهم بنضج الدماغ وتطور الجهاز التناسلي الذكري. التستوستيرون بيساهم بشكل كبير بقوة العظام وكثافتها من وقت نكون أجنة جوا الرحم ولوقت البلوغ. فمثلا بسبب التستوستيرون خلال أول 3 شهور من الحمل نمو إصبعين البنصر عند الجنين الذكر ليكونوا أطول من السبابة. أما عند الجنين الأنثى واللي بيكون عندها التستوستيرون أقل فبتكون السبابة أطول من البنصر. هلأ التستوستيرون له تأثيرات كتير فيزيائية على الجسم وبنشوفها بشكل عياني وواضح، بس هل له تأثير على السلوك؟ الدراسات اللي انعملت على الحيوانات بيّنت انه التستوستيرون عم يكون مسؤول عن السيطرة. فعند كل مجموعة من الحيوانات اللي بتعيش بجماعات في عادة ذكر مسيطر على المجموعة، واسم هذا الذكر ألفا ميل، واللي بيكون هو قائد المجموعة، وغالبا هذا الذكر بيكون عنده أعلى مستوى من التستوستيرون بين كل أفراد المجموعة. ولما الباحثين عملوا لبعض هدول الذكور المسيطرين إخصاء، يعني استأصلوا الخصية، وبالتالي نزل مستوى التستوستيرون عند هذا الذكر المسيطر، وبعدين رجعوا هذا الذكر على المجموعة، لقوا انه هذا الذكر ما بقى هو المسيطر وانتقلت السيطرة لواحد تاني من المجموعة مستوى التستوستيرون عنده أعلى، يعني صار الألفا ميل هو واحد تاني. طبعا هاي الدراسة ما بتكفي لنقول انه التستوستيرون هو اللي مسؤول عن السيطرة بس، لكن صرنا اكيدين انه له دور كبير بسلوك السيطرة. طيب هذا عند الحيوانات، بس هل الارتفاع الزايد بالتستوستيرون بيخلي الرجل اكثر عدائية؟ بمركز ليون لعلم الاعصاب الادراكي لقوا شوية ادلة على هالشي. عملوا تجربة، حقنوا بعض المشاركين بالتستوستيرون وبعض المشاركين بعقار وهمي ليشوفوا اذا حيتأثر السلوك، وبعدين عرضوهم لاختبار ليشوفوا اذا الشخص حيصير كريم او اناني بسبب التستوستيرون. بهذا الاختبار بيعطوا واحد من المشاركين مبلغ من المال وبيطلبوا منه يكافئ شخص ثاني او يحرمه المكافأة بناء على تصرف عمله الشخص الثاني. فلقوا انه اللي اخذ التستوستيرون عم يفرض عقوبات اقسى لما ما عم يعجبه التصرف وعم يحرم المشارك الثاني من المكافأة، يعني عدوانية كبيرة تجاه الاخر. بس بنفس الوقت كان اللي اخذ التستوستيرون كتير ايجابي لما كان عم يلاقي تصرف الشخص الثاني بيستحق المكافأة وعم يعطيه قسم كبير من الفلوس اللي اخذها مقارنة مع الشخص اللي اخذ عقار وهمي. فلقوا انه التستوستيرون صح عم يخلي الشخص اكثر عدوانية، بس بنفس الوقت عم يخلي الرجل كريم اكثر. والدليل الثاني انه التستوستيرون عم يخلي الرجال كريمين اكثر هو انه الرجال عم يكونوا كريمين اكثر ومستعدين يدفعوا اكثر لما عم تكون معهم سيدة، او لما بتكون في سيدة عم تراقبهم وهن عم يدفعوا، لانه بهالحالة بيكون التستوستيرون عند الرجل اعلى. كمان ممكن يكون التستوستيرون مسؤول عن شيء بنسميه دافع السلطة. ودافع السلطة هو مصطلح بنستخدمه لنوصف أشخاص عم يعملوا مجهود كبير ليكون لهم تأثير بسلوك الآخرين. بنقول إنه هدول الأشخاص عندهم دافع السلطة. وبوحدة من التجارب جابوا أشخاص وخلوهم يلعبوا لعبة فيها رابح وفيها خاسر ويشوفوا استجابتهم للربح والخسارة، ولقوا إنه المشاركين المصنفين بإنهم بيمتلكوا دافع السلطة لما فازوا كان عندهم مستوى أعلى من التستوستيرون مقارنة مع المشاركين المصنفين بإنهم ما بيمتلكوا دافع السلطة، واللي ما تأثر عندهم مستوى التستوستيرون سواء فازوا أو خسروا. يعني اللي عنده دافع سلطة وفاز ارتفع عنده مستوى التستوستيرون، بس اللي ما عنده دافع سلطة وفاز ما تأثر عنده مستوى التستوستيرون. وبالتالي
الفوز والخسارة مو هنن اللي أثروا على مستوى التستوستيرون، وإنما في شغلات تانية مثل شخصية المشارك والحوافز اللي عنده، وهي الشغلات بتتشكل بتأثير التستوستيرون أثناء فترة تطور الدماغ خلال فترة الحياة الجنينية. هلأ النساء عندهم 10% من كمية التستوستيرون الموجودة عند الرجل، ولنشوف شو ممكن يكون التأثير اللي ممكن يعملوا هذا الفرق الكبير بالتستوستيرون بين الذكر والأنثى. هون رحنا على جامعة كامبريدج لنشوف تأثير التستوستيرون على الإنسان بشكل عام وعلى الدماغ بشكل خاص. بداية الباحثين كانوا عم يشوفوا كمية التستوستيرون بالسائل الأمنيوسي المحيط بالجنين بأنهم يفوتوا إبرة داخل الرحم ويسحبوا كمية من السائل المحيط بالجنين ويشوفوا كمية التستوستيرون الموجودة داخل هذا السائل، واللي بشكل طبيعي بتكون أعلى عند الجنين الذكر مقارنة مع الجنين الأنثى. وبعد ولادة هدول الأجنة جابوا هدول الأطفال نفسهم ولقوا إنه كل ما كانت كمية التستوستيرون خلال فترة الحياة الجنينية أعلى عم يكون التواصل البصري لهدول الأطفال أقل. وهي كانت نتيجة غريبة لأنه كنا بنعتقد أنه التواصل البصري بيتأثر بعوامل اجتماعية بس، لكن هلأ لقينا أنه هو بيتأثر بالهرمونات كمان. ولما صاروا هدول الأطفال بعمر 2 جابوهم ودرسوا التأثيرات مرة تانية ولقوا انه البنات اللي فعلا كان عندهم مستوى التستوستيرون بشكل طبيعي اقل خلال فترة الحياة الجنينية عم يكون التواصل البصري عندهم اعلى من الذكور، وعندهم مهارات لغوية افضل، وعم يحكوا بعمر ابكر من الذكور. وممكن هذا يكون كمان بتأثير التستوستيرون. وبعد سنوات رجعوا كمان درسوا هدول الاطفال، وعن جد الله يعينهم لهدول الاطفال لانه ما بحسدهم، رايحين جايين رايحين جايين. وعرضوا عليهم هالمرة صور بتمثل مشاعر مختلفة، واحد عم يضحك، واحد عم يبكي، واحد زعلان، وطلبوا من الأطفال يحددوا المشاعر الموجودة بهي الصورة، يعني يقولوا لنا إذا عم يضحك هاد ولا عم يبكي ولا زعلان. عمليا اقروا تعابير الوجه، ولقوا انه الذكور اللي كان عندهم مستوى اعلى من التستوستيرون كانوا اقل قدرة على قراءة تعابير الوجه وتحديد المشاعر الموجودة بالصورة. يعني الاطفال الذكور مقارنة مع الاناث بنفس العمر عم يفشلوا باختبار التعاطف. والخلاصة اللي وصلنا لها بعد كل هالتجارب انه البنات واللي عندهم مستوى التستوستيرون اقل كانوا افضل بالاختبارات اللي عم تشمل مهارات اجتماعية ومهارات لفظية. ولنحاول نأكد نتائج اختباراتنا بعد ما لقينا انه التستوستيرون عم يأثر على المهارات الاجتماعية، رحنا درسنا علاقة التستوستيرون بمرض التوحد، واللي لقينا انه هو اكثر شيوعا عند الذكور. ولقينا انه معدل التستوستيرون قبل الولادة هو واحد من العوامل المؤثرة بزيادة القابلية للإصابة بمرض التوحد. فكرتي من هذا الفيديو انه وصلكم فكرة انه التستوستيرون ما هو بس هرمون العضلات وهرمون الجنس، وانه له دور بالتأثير بتكوين شخصية الانسان وتصرفاته. وهلأ روح شوف الحلقات القديمة وخصوصي حلقة العقل المجرم مشان تعرف شو كمان ممكن يأثر على تصرفاتك، واستنى الحلقات الجديدة ومن هلأ لوقتها تذكر هيك قال الطبيب.